بسم الله يا فتاح يا رزاق. الدكيكة بداية الاستمتاع. كاين الرئيس. السلام عليكم. وعليك السلام. الرئيس حسن، صباح النور. مرحبا الرئيس عبدوس، صباح النور. ويا الدكيكه ان شاء الله. والدكيكه شوف عمر لي الدكيكه وضرب لي على الشميسه هذه. استمتاع، شوف الشميسه. يا سلام، الله يا سلام. استمتاع، هذه القناة هذه راه فيها الاستمتاع. الحمد لله. بلاتي بلاتي بلاتي، شوف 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 شوف، ضرب لي انا، ضرب لي على الرئيس عاوتاني اش غيدير. الرئيس شنو غيصيب هنا؟ هنا الميقله ان شاء الله. وا البيضات، ها فطور، فطور بيضات. واه ميقلة ان شاء الله، ان شاء الله. سير اود الرئيس سير. هذا الفطور ان شاء الله، استعداد ديال ان شاء الله الفطور، وديك الساعة يبان لنا ال plan البحر ياك. يلا الفطور الملكي الرائع. بالصحة والراحة. مرحبا بكم. مرحبا بكم. صحة الرياس، الله يعطيك الصحة. الرئيس حماد كب دكيكه. نفطروا ويحن الله ياك. داكشي اللي كاين. ونعرف ها الغدي والله ما بارك الخوت. ها السلام عليكم ورحمة الله. ها الكويميله فين كتوجد. ها الو، شي كل الخوت راه كنبريباريو البحر دابا، يلاه بدا يجي. الو، نوجدوا الغديوه على 9 شي في اطار ال programmation. نوجدوا الغديوه، توجد الغديوه بين ما يضرب على بوري. ها الكويميله شاده الطريق، وها الرياس كيوجدوا. الرئيس، الرئيس عبدو، والله سير راه كاينه بوري. الو، راه وجدت السلاح. على لحظة التامل. سير على الله. بسم الله على بركة الله الخوت. ها البيدو على حساب ابوري. ها التربيطه ديالي، ها السنينيرات الخوت على حساب ابوري. ها 4 ديال السنينيرات، ها مع تيسير الله. دابا نمشيو نلوحو الطريف ديال الخبز هنا في هاد التربيطه هادي، وطعيمات هنا. خليكم معنا تشاهدوا الحصيلة ان شاء الله. البحر دابا راه زعم شي شوية. جربت شي طلونسيات، ولكن هاد الكشكيشه البيضاء ما كيضربش على الخبز الخوت. البوري كاين القدام لهيه، وكاين شوية ديال الموج كيعاود يدير ال flotteur للجنب هنا، غادي غير يوغل في هاد الحجر هذا. عاد تيسير الله. راه حتى الرياس هنا هما اللي مصيدين على البوري، كيتسناو البحر ينصص العمارة باش يزقى. عاد تيسير الله. الرئيس عبدو راه هو فين مكافح. شيش ود المدير، شيش شيش. اما بوري مازال ما بغى يطلع. نضربوا هاد الشوايه هادي ويحن الله. هذا على الغدا الاول ياك، نكسروا الغدا. هذا كاسكروت. هذا كاسكروت الكويميله راه باقي الحمد لله. تا يخدم بوري. المقبلات هادو المقبلات، نتفرجوا على البوري وندوروا ديك الساعة للكويميله. المهم القضية راه فيها الاستمتاع، حنا مستمتعين باللحظة. كاين شوية ديال الريحة الخوت. هاد الكشكيشه كي قلت لكم ما كياكلش فيها البوري. دابا راه تحرك شوية ديال البرد على الله غادي، والبحر دابا تقرب يسالي العمارة. نتمنى الله هذاك البرد يحيد هاد الكشكيشه هادي، ونتفرجوا باذن الله على البوري. ونمتعوكم باقي الخوت. خليكم مع الفيديو ان شاء الله، مازال يجيب الله التيسير. اللهم بارك ود الرئيس. شوف شوف شوف، بالصحة والراحة سيدي. والله يعطيك الصحة، صوت عليه يطيب. الصحة والراحة. والصوت عليه يطيب. والرئيس عبدو اشربوا. الشواية تنادي. اشربوا شواية صاحبي. يلا بسم الله. وطاكبة. وحنا لاش جايين؟ واش حنا خدامين فيه؟ راه جينا نتبرعوا، جينا نستمتعوا. قناة Nature Plaisir، الصيد هو استمتاع. صيد واستمتع، ها هو الاستمتاع. كتصيد كتستمتع في الصيد، كتستمتع هنا في الشوايه في الماكلة، كتستمتع بالمنظر. يا سلام. فرماج اللهم بارك. شوف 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 ال couleur، شوفها. واه اللهم بارك. واه صراحة والله الا هاد الشخار الا عندي انايا احسن من القرفوح وحسن من تاكبه. يلاه جربنا تاكبه، الشخار احسن منهم في المدى. اللهم بارك. تقعد نيت البحر الرئيس. شوف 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 شوف، ويلي ويلي. شوف القدام ليه، شوف التسكاورت اللي كيقولوها المتيتريه. شوف والله الا كيطلع الماء فوق منا. مزيان باش المشاهدين اللي غيجيو اول مرة البحر قاسي. يكون على بال الخوت المبتدئين، كون على بال السلامة ديالك هي الاولى، ما تطمع في الحوت ما والو. البحر جنب، واخا تعرف قياسو تقول صافي راه الموجه كتضرب غير هنا حدا هنا، attention البحر ما فيه لا مان الخوت. اللهم بارك. وقرفوح الرئيس، والله الا بصحتك. ها الرئيس عبدو تسفل بقرفوحه اللوز. سير الله يجيب مغلط منه، سير عليك يا ربي. خوت حنا ملونسين لابوري، ولكن شوف هاد les conditions هادو، ها كاين شوية د الموج، ماشي الموج نيت الخوت، ماشي شوية الموج، وكاين البرد. هاد الكشكوشه هادي راه ما كتخلي البوري يسرح، دابا راه شاد القاع. والو لحت واحد الطريف ديال الخبز ليه، اجي هنا واحد اخر عاوتاني لهاد الجهة هنا، والو ما طلعش ليه كاع البوري مع هاد البرد هذا وهاد الكشكيشه. ها هو الخبز ديالي، هو مع هاد الكشكيشه هادي اللي كاينه وهاد البرد، البوري شاد القاع غالبا، فهمت، ما بغاش كاع يطلع. والو كاينين الرياس هنا على اليسار ديالي، والو يا ما يلونسي حتى هما، واحد اللي شد واحد البياس. يعني هاد les conditions هادو راه ما كيضرب فيهم البوري، ملي كتكون الكشكيشه بزاف الريح ما كيطلعش البوري للفوق، كيسرح لتحت. غنديرو هاد التجربة هادي، غنزيدو واحد القميه من ها هو، واحد القميه غنزيدو للسبيب باش الطعمه تهبط شي شوية لتحت. البوري ما بغاش يقيس الفوق، نهبطوا ليه الطعمه شي شوية لتحت. عليك يا ربي. هادي اخر، نقولوا اخر تجربه غنجربوها ليه، الا ما بغاش ياكل بمعنى راه ما كاينش شي الخوت. خوت الى هنا تنتهي صيدتنا، سال استمتاع في هذا الفيديو هذا، الحمد لله ما كانش شي حصيله، راه عرفتوا علاش استمتعنا بالوقت، الله يجعل البركة. نتمنى الله يعوضنا الله في المجيه الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيمين. الله فراسكم الخوت الا تفرجتوا حتى لهنايا، نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.